السلام عليكم، كي دايرين اخوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس، كلشي مزيان. نتمنى من الله تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. انتم كتشاهدوا هذا الفيديو، هذا المنظر الرائع. شوفوا الاخوان الورود كي دايرين، تبارك الله. كنشكركم بزاف الاخوان على التفاعل ديالكم وعلى المشاهدة وعلى اللايك والتعليق اللي كتخليوه لنا دائما في المستوى، اللي كيزيد يشجعنا نزيدو نصور لكم الطبيعة بحال هادي، ندير لكم فيديوهات مزيونين شويه ان شاء الله. نتمنى من الله يعجبكم. يلا خليكم معنا الاخوان. شوفوا على مناظر كي دايره، تبارك الله. شوفوا على ورود، شوفوا على طبيعه كي دايره. يلا خليكم مع الفيديو حتى الاخير، وما تنسوش اللايك والاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. شي واحد يصوني عليك. خليك شوفوا تا كاين شي بقيلات هنايا. عبدو شوف النحيلات، ديك عبدو شوف النحيلات اخي رضوان. ديك عبد اللطيف. لا، شوف النحيلات ها هما. النحلة ملي كتجبد العسل الاخوان، ها هي. شوف من هنا كيتكون العسل البلدية. شوف هذه النحلة ملي كتجيب العسل. شوف تبارك الله، ما شاء الله. هي العسل البلدية. طبيعة واعرة هاك. واعرة. باش نصور بجوج التليفونات. شي فيديو. صور اخي. الطبيعة واعرة، الطبيعة هذه ما يصفى ملي يخرج منها الطبيعة. النحل الصبح وكيرعى واخا رضوان هناك. النحيلات الا وريد هنايا. هذه حميمطة، حمطة حميطو هذيك. شوف يدك مدرق على الكاميرا الروح. يدي انا؟ لا لا. شوف الحموطة. لطيفة الحموطة، لطيفة حميطة. سجل كشاف. احنا كنساريوكم الاخوان، تساراو معنا في الطبيعة، نخرجوكم الطبيعة والهواء والربيع والغابة. الناس جالسة مع احبابها. شوف هذا يكون زين. هذا الزرع الاخوان بقى كيسنبل. دابا غنشوفو الزرع بقى كيسنبل. شوف الزرع الاخوان بقى كيخرج سهولة، تبارك الله. هو الزرع الاخوان بقى كيسنبل، بقى كتجي الصح. هذا دابا كامل عندي. زايد اليوم تبارك. دابا الاخوان كما كتشوفوا، دابا غادي نديوكم معنا نجنيو شويه ديال الجلبانه. الا لقينا فيها شويه، ما لقيناش فيها غادي نخليوها حتى المره اخرى ان شاء الله. الله يخليكم مع الفيديو حتى الاخير. ودابا احنا وصلنا الاخوان. احنا كنشوفوا الزيتون عاوتاني بدا كيخرج الخامله، تبارك الله ما شاء الله.
كما كتشوفوا الاخوان دابا الزيتون جا واحد المرض سبحان الله ما شاء الله، واحد البخوشه كتجي صغيره كتربى هنايا. الزيتون كنعمل واحد الصوفة بيضة تما كتكون هاد البلاصة هاد اللي كتشوف. ها هو دقيقة تجي تشوف. ستيت واحد البخوشة ها هي فين نوريها لكم. ستيت ها هي شوف سبحان الله العظيم. هادي كدور الزيتون هادي لما رشيت لها شي واحد نوع واحد الدواء ما كتغسل الزيتون فيما كيخرج الخام كيخرج كيبغي يلقح كطير له ديك كتطفل له ديك اللقاح ديالو. جلبانة ها هي الاخوان كما كتشوفوها هي بالخروف فيها الخروف تبارك الله، ولكن بقى ما دارتش الحبوب كاملة. كاينه من بعد الخروف فيهم الحبوب وكاينه اللي ما فيهمش. وقيلا ما عجنيوش دابا كاينه شي حاجه قليله بزاف. نخليوها حتى المره اخرى وقيلا عاد غادي نجنيوها ان شاء الله تزيد شي سيمانه. هذا اللمان هذا الاخوه اللي كتشوفوا دابا هذا اللمان هذا حنا هذا ربع وكت كيل مزيان المذاق فيها واعر تبارك الله. إذا حرصت هنا يطلع لهم. ترى الجعبة ولا واحد ورده في الراس ديالو عندي يولي واعر. كذا ضرع مصابة. احنا المعيشة ديالنا المعيشة ديالنا يا اخوان عبدو الباقة الله جيت عن الذي يعاكم جيت نسريك هنا في الغير. يعاكم اللي مثلا نقولوا شوف ها الطبيعة هذه الغريصة ديال الأخ نور الدين. اول عام بجد طعم عاوتاني تا هي. نين عاد صدرها الزيتون هلا ان شاء الله فين غدي هذا نصدروه ان شاء الله نصابوا الماء. صابوا الماء من عسرة. صار صابوا الماء ان شاء الله. مزيان هذاك الزيت ديالها. شكون احسن هي ولا الصنادلة؟ كل واحد الدار ديالو اخر. كيقولوا الصنادلة كتخرج الزيت ديالها طبيعي ديال المعسرة ديال صابون الماء كيقولوا الزيت ديالها كيتغير. هو كاين ماشي من المعسرة ولا كيقولوا هذاك اللي كيخدمها ما كيعرفش كيقولوا كيعطيوها للناس سخون بزاف وكيتغير الزيت. تجي البن شمن طريقة باش كتجي لذيذة سمو الدجاج بلدي ولا الدجاج رومي؟ إلا بغيتي الجلدة تجي واعرة حلوة اه خايلة الدجاج بلدي راه كيفاش والجعدة صافي دابا انت دابا شهيتي لي دابا الشكرة اللي تحت يديك شنو نعطي فيها كنا جينا باش نعمروها بالجلدة ساعات صارنا الجلدة شي طايب شي ما طايبش يا الإخوان قلنا بلا ما نحنيو اليوم ما شنطيكش نتلقى ايوا ديها شي قويبلة بعدك باش تقيسها. ها المسقط ها هو هذا هو هذا اللي قصده هو هذا اللي قلت البن الإخوان بوعلم رصيد له الدواء بولعمان هذا اللي يقولوا له ياك لا بوعلم بوعلم ولا صور بولعمان؟ الخروف هذا اللي يقولوا وهذا ولد الحرام هو هذا كل شيء راس له الدواء هذا كل اي حاجة طاهر بالابتلاء ديالها. ولكن هذاك الجبرة الحالية غلبات وما زالت لا قوة. عنده الدواء ديالو هو عنده والو سيدو ولا ما يخلى شوف في الارض خاويه باش تخرج جلبان. شوف الدات جات رقيقة عمي ورا انت شفتيها قداش جاتنا تبارك الله الخير ما شاء الله. لكن الجهة هذيك فيها الجلبان واعرة هذيك التحتانية راه الجلبان هذيك كتبان واعرة. هذيك مزيانة واقيلا هذيك واعرة شوف هذا نلعبو كذا وراح الجو تبارك الله واعرة هذه مزيانة. مزيانة فيها الغلة هذه فيها الغلة هذه هذه فيها هذه تبارك الله هذه معمرة. هاي شوف تبارك الله تبارك
تبارك الله تبارك الله. هاي شوف طيبة. طيبة جهة طيبة. نديو شي جميل ها. خليها تطين واحد. ها شوف تبارك الله. شوفوا الخوت شوف. شوفوا الخير بالله شوف تبارك الله. الخير ايش تصير. خير ما شاء الله. واعرة. واعرة يا سلام. هذه يا خير وانا نجيب ولا شي جد الفراغ. كسب لي هيدا تجينا معانا شي جميلة هنا تعدنا الجميلة. مرة أخرى إن شاء الله. ولكن ما عرفت ما حسبش كسب لي الجلبان طيبة عندي هنا. البرة اللي كحال. ان شاء الله هي هي. البرة اللي كنديوها معنا من الواد. اه غنجيبوه معنا من هنا ونجيبو الجميلة إن شاء الله. ان شاء الله هنا نطيبو الكانون راه باقي هنايا الكانون تاع منور. هنا وهي ان شاء الله. هنايا. نعم. مزيانة شوية. مخيرة هذه. هي مزيانة شوف. هذه عطات شوية مزيونة غليطة هذا. هذه مزيانة هذه. هاتي نوريونا الإخوان نوريو شحال من حبة فيها هذه الإخوان عم نول جات واعر. ها انتوما 7 الحبات تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله الخير ما شاء الله. ها جات ثانية هذيك هذا مزيانة. خير دوان دق شوف على الحلاوة شوف. بسم الله. حلوة واعرة. تبارك الله. صلى على النبي رسول الله. مرحبا بكم المتتبعين. هاي يبغى يجي مرحبا يجني الجلبة. هاي هذه بقى مازوزية هذه مازوزية هذه. ها تبارك الله. بقى ما عمرتش. اخوي ها. هاتوا الإخوان ها. هني شو هذا. شوفوا الإخوان شوفوا تبارك الله شوف. ما عمرتش هذيك يلا بدات كتعمر. إعجابنا السيد الفلاحة الإخوان شوف تبارك الله شوف. فلاحة زينة. هذيك راه هي مزيانة عاوتاني تا هي. بقى ما طولش مازوزية هذه. بقى ها. تبارك الله هذه بقى بالنوار هذا. يلا بدات تنور. خذ الكاميرا حيث غيداو. يعني حتى الماء. ماله. رجع الجو مضخم يا. وقيل هذا ما يدير لا والو وقيل جبرها قاف حروا بها. ها المسخوط ها. هذا المسخوط هو هذا اللي كيقتل الجلبان هي اللي راهو فيها النحيلة. بارك الله. خير ما شاء الله. هو الخير كامل مع الفلاحة خير طوال. الفلاحة قال لك لا مغنى في السطرة. مغنى في السطرة. الله يودي كاينة. هذه بقى بالنوار هذا. زي هذه مزيانة. هذه هي الفلاحة كنجيو نتلاهاو هنا شوية خير دوان ملي كيكون وقت فراغ. ايوا الانسان لازم هو يدير هيدا وهيدا. كنجيو نتلاهاو هنايا. هنا كاينة واحد شوية راه غرسنا ها. اشمعنى شحال عندها هذيك؟ عام نول غرستيها؟ أول غرستها هادشي هذه الكرموس. الكرموس. كرموس ها هي بدات كتطلق بدات كتولها. ايوا ما شاء الله اللهم يسر. امين اخي امين. نشوفوا هذه كطعمت. هذيك طعمت. بقى هي بقى ما طعمت فيها. لا مع الاخرى وبقى ما طعمت فيها. لكن الخرج تايا الخرج. ما عرفت هي. سبحان الله. تقدس أرض شوف. تبارك الله. تبارك الله هذه شوف شوف. الخير هذا شوف. خير واعر. ما شاء الله شوف الخير شوف. شوف برافو التصويرة شوف. هاو تما يا البيوت تما غنبقي طاوي وطاط شوف. غنبقي طاوي وطاي تما. التصويرة هذيك.
تبارك الله على الخير. ليش مبقاش يجي الخير. البلاد صعب. تبارك الله شاف حلاوة. هذه زويتنا هذه يا خير رضوان. يلا عندها عام هذه دابا عام الأول. لقمناها عام الأول في التلقيم واليوم وقت التلقيم. تبارك الله. عندها عام. انت الخلفة خدامين نخرفها ماشي زعما في انا الرعاوة الاخوان. حنا نتسارى وحنا هذيك البخوش شوف ها هو اللي قتلنا الزيتون. خصنا الدواء دابا. غنديرو له الدواء ضروري. سي الدواء. سي الدواء. تبارك الله. هلا زيدني زيد كبدي. رجع الخير تبارك الله. شوف خيرات ما شاء الله. هيك الخيولة. الله. شوفوا ها الزيتون ده العمل يا اخوان. ها هو بقى كيخرج الخملة. شوفوا تبارك الله. شوف العمل كل غير ان شاء الله بحول الله. انت ولكن فيه واحد المرطة خير رضوان. المرطة هنايا واحد الدويدة كتجينا كقطعلو الراس ديالو. ها هي فاش كتكون. شتيها هذه مولات هذا البيوطة. صداوي. هذه ها هو هذيك دقيقة تجي تشوف. شوف قديش شنو هو ولد الحرام. شوف ها هذا هو ولد الحرام اللي قطعلو الراس ديالو. شوف دابا هذا خصو الدواء باش يقتل هذا البخوش هذا ستيت يقضي على الزيتون. الله الصلاة على النبي رسول الله. ياه الخير هذا ما شاء الله. ها الخيرات ها الخيرات الاخوان. ها الخيرات ها الجلبان. الجلبان يا ها الجلبان. فوالا الاخوان هنا ننهيو الفيديو ديالنا. واللي دخل عند القناة جديد منساش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلك ديما الجديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.